طائرة تهبط من دون طيار؟ نعم، في بعض الرحلات تهبط الطائرة بدقة مذهلة رغم أن الرؤية شبه معدومة، والمفاجأة أن الطيار لا يلمس المقود أبدا. هذا بفضل نظام يسمى أوتولاند أو الهبوط الآلي، وهو من أعقد الأنظمة في عالم الطيران. يتحكم الحاسوب بكل شيء: الاتجاه، السرعة والارتفاع، وحتى لحظة ملامسة العجلات للمدرج بدقة لا يقدر عليها الإنسان في مثل تلك الظروف. ورغم هذه التقنيات المذهلة، يبقى الطيار مستعدا دائما للتدخل في أي لحظة، لأن السلامة لا تعتمد كليا على الآلة. فما رأيكم؟ هل يمكن أن يأتي يوم تقلع وتهبط فيه الطائرات دون تدخل بشري؟ اكتبوا إجاباتكم في التعليقات.